السلام عليكم. نتمنى ان شاء الله هاد لا فيديو تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نشوف معكم لا سو بارتي بي اللي غادي نشوفوا فيها لانفيرس دان نومبر كومبلكس نون نول و لو كوسيون دو دو نومبر كومبلكس. غنشوفوا هاد لا بروبريتي هادي ومن بعد غندير معكم هاد لابليكاسيون هادي. وحاولوا نتوما بوحدكم حاولوا تسكرينيو هاد ليكزيرسيس 1 و ليكزيرسيس 2 وحاولوا تخدموهم. ليكزيرسيس 2 وها هو ليكزيرسيس 1. نرجعوا دابا لا بروبريتي. دونك لا بروبريتي شنو تقول لنا؟ عطاونا سوا زد عطاونا سوا زد إيكالا x plus y. هنايا avec x et y بجوجهم ديفيرون دو زيرو، بمعنى آخر لو كوبل x y ديفيرون دو زيرو. هانتوما علاش هانتوما تعرفوا علاش خدينا ديك ديفيرون دو زيرو. دونك لانفيرس دو زد هاد لانفيرس تاع زد كنوطيو هي واحد على زد، او لا كاينه نوطاسيون اخرى هي زد على بيسونس موان زان. مزيان. الوغ دوكا نلقاو بان واحد على زد كتساوي هي واحد على اكس بلس اي ايكغيك. ما درت والو، غير عوضت زد بداكشي اللي كتساوي. مزيان. دابا السؤال هو هاد لانفيرس هذا اللي هي واحد على زد، الا بغيت نلقى لا فورم الجبريك من اخر خصني نحيد هاد اي هادي، خصني نحيدها من الدينوميناتور. مزيان. دونك كيفاش غادي نحيد هذيك الاي من الدينوميناتور؟ شنو غادي نديرو؟ غادي نمشيو لديك اكس بلس اي ايكغيك وغنضربوها في اكس موا اي ايكغيك. علاش؟ لان هاد البرودوي هذا هاد اكس بلس اي ايكغيك فوا اكس موا اي ايكغيك غادي تعطينا اكس او كاري بلس ايكغا او كاري. هادي منين جبناها؟ استعملنا غير هاد ا بلس اي بي لو تو فاكتور تاع ا موا اي بي غتعطينا هي ا كاري بلس بي كاري. راه رديتو البال هنا ما كايناش اي، ولكن ضروري خص تكون هنا ا بلس وهنا تكون ا موا، تكون نفس الحاجه. مزيان. دوكا شنو غنديرو هنايا؟ دونك باش نحيد ديك باش نلقى لا فورم الجبريك تاع لانفيرس اللي هي واحد على زد، لانفيرس دو زد اللي هو واحد على زد، شنو غندير هنايا؟ غادي نحاول هنا الملتيبلي الفوق والتحت فاش في اكس موا اي ايكغيك. دونك هنايا واحد فوا اكس موا ايكغيك غتعطينا اكس موا اي ايكغيك، غتعطينا هنا اكس بلس اي ايكغيك فوا داكشي فاش ضربنا. الا ضربت هنا فشي عدد خصني نقسم عليه باش تبقى عندي ليغاليتي. مزيان. اش غيوقع دابا؟ هاديك اكس موا ايكغيك ها هي، وهادي راه قلنا لكم كتساوي اكس او كاري بلس ايكغيك او كاري. الا رديتو البال دابا ما بقاتش عندي اي في الدينوميناتور. دوك اش غندير هنا؟ غنحاول نفرق هاد الدينوميناتور. دوك غتعطيني اكس على اكس او كاري بلس ايكغيك او كاري موان اي فوا شنو؟ ايكغيك على شنو؟ على اكس او كاري بلس ايكغيك او كاري. دونك هذه هي لا فورم الجبريك تاع لانفيرس دو زد اللي هي 1 سور زد ولا اللي كتساوي زد موان زد. مزيان. نحاول ندوز معكم هاد لابليكاسيون هادي، نحاولو نابليكيو هادشي. دونك في لا بروميير كيسيون شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا ديتيرميني لانفيرس دو نومبر كومبلكس، عطاونا داك زد شحال كيساوي. دونك لا بروميير كيسيون هي هادي. on a z شنو كتساوي؟ هي 1 موان 2 زي لو فاكتور تاع 3 بلس اش غندير هنايا؟ نحاول نلقى بعدا لا فورم الجبريك، نحاول نلقى لا فورم، نحاول نديفلوبي هادشي. دوكا تعطينا 1 فوا 3 اللي هي 3، 1 فوا 2 زي هي 2 زي ها هي، هنا موان ها هي الموان مع الموان مع البلس عطينا الموان، وهنا غتعطينا 2 فوا 3 اللي هي 6 اي.
مزيان. البلوس مع الموا غتعطينا موا، وغتعطينا 2 فوا 2 اللي هي 4، وغتعطينا اي فوا اي اللي هي اي او كار. مزيان. دوك غتعطينا 3. هادي اي او كاري غتعطينا موان زه مع موان 4 عطاتنا بلوس 4، وهنا 2 موان 6 اي 2 زي موان 6 اي هي موان 4. دوك غتعطينا 7 موان 4. دونك هادي هي لا فورم الجبريك تاع زد. الور واحد لانفيرس دو زد، دونك هذا هو لانفيرس تاع زد، هي ان سور زد. دونك كتساوي واحد على، وغادي نعوض زد بداكشي اللي كتساوي اللي هي 7 موان 4. هنا قالوا لنا في لا كيسيون ديتيرميني لانفيرس. اشنا غندير انا؟ نحاول نحدد ليه لا فورم الجبريك تاعو. دونك غنطبق داكشي اللي درنا هنايا في هاد العباد. دونك غندير واحد على، دونك باش نحيد ديك الاي من الدينوميناتور اش غادي ندير؟ غنمشي لهاد 7 موان 4 اي وغادي نضربها في 4 في 7 بلس 4 اي. غير هنا كاينه مو، هنا كنديرو بلس. مزيان. ولكن هنا ضربت في هادشي في الدينوميناتور، دونك خصني نضرب فيه تاعنا. عطينا هنا 7 بلس 4 باش تبقى عندك ليغاليتي. هادشي يكون مفهوم لحد الان. دونك واحد في هادشي هي داكشي، هنايا غتعطينا هي 7 او كاري بلس 4 او كاري. دونك 7 او كاري تعطينا هي 49، وهذه تعطينا بلس 16. غنحسبو هادشي. دونك 49 زائد 16 هي 56 إلا زدنا 10 هي 60 65. هادشي يعطينا 65. مزيان. اش غندير هنا؟ غادي نحاول نفرق الدينوميناتور. دوك غتعطينا هي 7 على 65 بلس اي فوا 4 على 65. المهم غير ما درتها، غير فرقت هنايا. عطاتني 7 على هادشي وهادشي على هادشي. مزيان. دونك هذه هي لا فورم الجي، هذه هي لا بارتي غيال، وهذه هي لا بارتي ايماجينير. نتمنى هادشي يكون مفهوم وواضح. ندوز معكم لا دوزيام كيستيون. دونك هذه هي لا فورم الجبريك تاع لانفيرس دو زد اللي هي ان سور زد. نمشي معكم لا دوزيام كيستيون. La deuxième question, on a écrire sous forme algébrique le nombre complexe. Attends, on a donc la deuxième question, on a attends, on a z il y a 1 à la 1 plus 2i plus 1 à la. اللي مطلوب دابا هو نديتيرمينو لانفيرس، ماشي لانفيرس، هو نحددو لا فورم ماشي لانفيرس تاع زد، لا اللي مطلوب هو نلقاو لا فورم الجبريك تاع هاد لو نومبر زاد هذا. دونك اشنو غندير؟ غنمشي نلقى لا فورم الجبريك تاع هذا بوحدو وتاع هذا بوحدو، في الاخر ندير لهم لاصون. مزيان. دونك باش نلقى لا فورم الجبريك تاع هذا خصني نحيد ديك الاي من الدينوميناتور. دونك اش غنديرو؟ غادي نضربو الفوق والتحت فاش؟ في 1 موان 2 اي. ولكن هنا ضربت في هذا العدد ما كانش عندي، خصني نقسم عليه. مزيان. بلس عاوتاني باش نحيد هاد اي من الدينوميناتور غادي نضرب الفوق في 3 بلس 4 اي وغادي نقسم عليها. دابا هادي زدتها ضربت الفوق، خصني نقسم عليها باش تبقى عندي ليغاليتي. مزيان. دوك غتعطينا 1 موان 2 زي، هنايا غتعطينا هادي راها خصكم تكونوا حافظينها، كتساوي 1 او كاري بلس 2 او كاري. اشنو طبقت من هنا؟ ما طبقت غير هادي، طبقت هادي. ا بلس اي بي لو تو فاكتور تاع ا موان اي بي شحال كتساوي؟ كتساوي ا كاري بلس بي كاري. دونك هذه هي ا هي 1 وعندي بي هي 2، غير هنا كاين البلس وهنا كاين الموان. دونك شحال كتساوي؟ كتساوي ا كاري بلس بي كاري. مزيان. بلس 3 بلس 4 اي بنفس القضيه عطاتنا 3 او كاري، ديما بلس كنديرو هنا بلس، ولكن شنو واش خص تكون هنا بلس وهنا موان وتكون هنا نفس الحاجه.
عطاتنا 4 او كار. صافي بقينا دابا غير الكالكول. دوكا تعطينا 1 موان 2 اي، هنا غتعطينا 1 او كاري اللي هي 1، 2 او كاري هي 4، 4 بلس 1 اللي هي 5 بلس 4 بلس 3 بلس 4 يعلى، هنا غتعطينا 9 وهنا 16، دوكا تعطينا 25. مزيان. دونك في لا كيسيون قالوا لنا لقاو لا فورم الجبريك. دوكا شنو غندير هنايا؟ نحاول نوحد المقام. دوك غنملتيبلي هنا ب 5 وهنا ب 5 باش تعطيني 25 باش نرجع لو دينوميناتور كومون. دوكا تعطينا 5 فاكتور تاع 1 موان 2 اي، ضربت هنا في 5، خصني نطا هنا نضرب في 5 تعطينا 25 بلس 3 بلس 4 يعلى. دابا عندي لو دينوميناتور كومون مزيان، غادي نحتفظ به ها هو. وشنو غندير هنا؟ غنحاول نجمع هاد النوميناتور مع هاد النوميناتور. دوكا نحاول نديفلوبي هنا. دوكا تعطينا 5 موان 10 اي بلس 3 بلس 4 اي. دونك 5 بلس 3 اللي هي 8، موان 10 اي بلس 4 اي هي موان 6 اي، وغندير هنا على 25 وهنا على 25. مزيان. نعاود نكتب هادشي مزيان. دونك هذه هي لابارتي غنقدر نكتب هنا الور زد اتيكال. هذه هي لابارتي غيال، و لابارتي ايماجينير هي موان 6 على 25. نتمنى هادشي يكون مفهوم. نمشي معكم لا تروازيام كيستيون. في لا تروازيام كيستيون قالوا لنا كالكولو لو نومبر سويفون، عطاونا واحد زائد 8 قالوا لنا كالكوليو داكشي. مزيان. دوك اش غندير هنا؟ غادي نوحد المقام. اش غندير؟ غندير هذا في هذا زائد هذا في هذا على جداء تاع لي دينوميناتور. مزيان. نمشي غير بشويه. دوكا تعطينا الراسين تاع 3 بلس 2 زي، هذا في هذا اللي هي النيت نفس النيت، بلس هذا في هذا. دوكا تعطينا هي الراسين تاع 3 موان 2 زي، لو تو فاكتور تاع هو النيت، الراسين تاع 3 موان 2 اي. كلشي على لو برودوي تاع لي دينوميناتور بجوج، هذا في هذا. دوكا تعطينا الراسين تاع 3 موان 2 زي، لو تو فاكتور تاع الراسين تاع 3 بلس 2. هادشي فيه غير الكالكول، ما كاينش زعما شي حاجه جديده ولا. دونك هادي في هادي غتعطينا، تقدر تنشر، تقدر تبان لك بانها راها ايدونتيتي روماركابل. دوك اش غندير هنا؟ نحاول نرجع ايدونتيتي روماركابل بلس الراسين تاع 3 موان 2 زي لو تو او كار، العدد في نفسه هي او كار. وهذه شحال تعطينا؟ هذه غنطبقوا عليها هادشي اللي قلنا لكم هنا، غنطبقوا عليها هادي. دابا عندي هي الراسين تاع 3 وعندي بي هي 2. دوك شحال عطينا؟ هادي عطينا هي او كار اللي هي الراسين تاع 3 او كار بلس بي او كار اللي هي 2 او كار. مزيان. شنو غنحاول ندير هنايا؟ نحاول نديفلوبي هاد ليدونتيتي روماركابل. دوك هادي اش غنطبق عليها؟ غادي نطبق عليها هادي، غادي نطبق عليها هادي. عندي هنا او كاري، عندي البلس ها هي، عندي هي الراسين تاع 3 وعندي بي هي 2، عندي بي هي 2 وعندي هي الراسين تاع 3. دوك نطبق هادشي كيما هو، تبعوا معايا في هادي. دوك تعطينا هي او كاري اللي هي الراسين تاع 3 او كاري مزيان موان بي او كاري. دابا شنو هي بي هي 2، هي 2 او كاري بلس هي بلس اي 2 ا بي. دوك تعطينا 2 الراسين تاع 3 فوا 2 مزيان. هي البلس هي
غنمشي نطبق هادي اش غنطبق عليها؟ غنطبق عليها الثانيه هادي. دابا عندنا ال A هي الراسين تاع 3 وعندنا ال B هي 2. يلا دوكا تعطينا شحال كتساوي هادي؟ كندوي على هادي اللي لوست. دوكا تساوي A كاري اللي هي الراسين تاع 3 لي 2 او كاري موان B كاري ها هي الموان. شنو هي B؟ هي 2 او كاري موان I ها هي 2 تاع القاعدة ها هي AB اللي هي الراسين تاع 3 فوا 2. مزيان. هادي غتعطينا 3 الراسين تاع 3 او كاري هي 3 وهادي غتعطينا 4. دوكا اش كتلاحظوا هنا بلا ما تحاولوا تحسبوا هادشي هادي راه اش نقولوا لهادو متقابلين. لوبوزي تاع هاد لو نومبر هو هذا. مزيان. دونك نحاول هنا نحسب. دونك هنا غتعطينا هنا الراسين تاع 3 او كاري هي 3. هنا عاوتاني الراسين تاع 3 او كاري هي 3. هنا غتعطينا موان 4 وهنا عاوتاني تعطينا موان 4. كلشي على 7. هادي شحال عطاتينا؟ هي 6 موان 8 على 7 اللي هي موان 2 على 7. دونك هاد لو نومبر دونك ندير دونك زد إيكال شحال؟ موان 2 على 7. نتمنى هادشي يكون مفهوم وواضح إلا ما غلطتش في الحساب. دونك عطينا هنا صافي هي هاديك. دونك هاد العجب هاد المرض كامل شحال كيساوي؟ راه كيساوي موان 2 على 7. مزيان. نمشي معكم لا كاتخيام كيستيون فيها إيكواسيون سامبل. إيكواسيون دي دوغري 1 غير هي تما لانكوني تما ماشي أبارتيال لأر وإنما أبارتيال تما داك المجهول أبارتيال لزاد. دونك كاتخيام كيستيون نديرو ريزولفون لنحل ماشي دون ار دون سي. علاش؟ لأن تما المجهول اللي هو زاد أبارتيال لسي. ليكواسيون شنو هي ليكواسيون؟ هي 5 موان اي لو تو فاكتور دو زد تيكال 4 بلس 3 اي موان زد. دوكا كيما كنديرو في هادي راه ايكواسيون دي دوغري 1. نحاول نقلب على زد شحال كتساوي. نحاول نمشي بلي زيكيفالونس. مزيان. دوكا شنو غندير هنايا؟ هاد زد هادي غنحاول نديها لهادشي. دوكا تعطينا 5 موان اي زد. هاد موان زد غتمشي لجهة تولي بلوس زد تيكال شنو؟ 4 بلوس 3 اي. مزيان. هنا عندي زد وهنا عندي زد غادي نفاكتوريزي بزد ونكتب داكشي اللي غيبقى. دونك خبي هنا غادي تبقى 5 موان اي وخبي هنا ما غادي تبقى بلوس اللي هي بلوس 1. ما درت والو غير فاكتوريزيت بزد إيكال 4 بلوس 3 سي اي سولمون سي. دوكا تعطينا هنا زد فاكتور تاع هنا 5 بلوس 1 اللي هي 6 موان اي تيكال 4 بلوس 3 سي اي سولمون سي. دونك شحال كتساوي زد؟ هاد لو نومبر هذا هاديك 6 موان اي راه ديفيرون دو زيرو. دونك عندي الحق نقسم عليه. تقدر تحبس هنا وتقدر تحاول هذا تحاول تحيد اي من الدينوميناتور من اخر تحاول تلقى لا فورم الجبريك. انا غادي نحبس هنايا. دونك لونسومبل حيت قالوا لي غيزودغ ليكواسيون لونسومبل دو سوليسيون دو سيت. ملي كنقول سيت كنقصد هاد دو سيت ايكواسيون دون لونسومبل سي اي غادي نسميها اس. شحال من حل لقينا حل واحد ها هو هذا. غير هو هذا الحل راه ابارتيال سي ماشي ابارتيال ار ولا شي حاجه. شنو هو هذا الحل؟ هي 4 بلس 3 اي على 6 موان اي.
دونك لونسومبل فيها سوليسيون واحد. مزيان، نمشي معاكم للسانكيام كيستيون. نتمنى هادشي يكون مفهوم وواضح. دونك عطاونا تما سوا واحد زاد، هاد زاد هذا راه ان كومبلكس ابارتيال سي لونسومبل سي. on a اف دو زد شنو كتساوي؟ كتساوي زد او كاري موان زد بلس دو. لا كيسيون شنو هي ديتيرميني تو لي كومبلكس زد sachant que ولا تيل كو اف دو زد ابارتيال ار. دونك لا كيسيون هنا شنو قالوا لنا حددوا ديتيرمينو ولا ديتيرميني كنقلبوا على لي كومبلكس زد sachant que ولا تيل كو اف دو زد ابارتيال ار. يلا حاولوا تتبعوا معايا فوقهم هنا. قلنا عندنا هاد زد هذا ابارتيال سي. الور اش كيعني هادشي؟ زد ابارتيال سي. تابعوا معايا هنا. بويسكو هاد زد هذا ابارتيال سي دونك غادي نطبق عليه هاد لا رومارك الثانيه. دونك هاد زد غيكون سيكري سو لا فورم اكس بلس اي ايكغيك تيل كو اكس ايكغيك ابارتيال ال كار. دونك الور هاد زد هادي غتكون كتكتب على شكل اكس بلس اي ايكغيك تيل كو لو كوبل اكس ايكغيك ابارتيال لار كار. زعما اكس و ايكغيك بجوجهم سون دي غيان. مزيان، نتمنى هادشي يكون مفهوم. دونك اون هادي معلومه ياك بويسكو زاد ابارتيال سي دونك غيكون كيتكتب على هاد الشكل هادي. مزيان، اشنو قالوا لنا هنا في لا كيسيون؟ قالوا لنا بان اف دو زاد راه دونك هنايا خصكم تعرفوا اشنو عندكم واشنو المعطى واشنو خصكم ديروا. هنا شنو هو المعطى؟ اللي المعطى في التمرين هو ان هاد اف دو زاد هادشي كامل، هاد اف دو زاد هادي راه ابارتيال لار. دابا السؤال هو خصنا نحددو لك دوك لي نومبر كومبلكس زاد اللي كيفيريفيو هادشي. دونك اون اف دو زاد ابارتيال لار. منين جبتها؟ راه كاينه في لا كيسيون. الور ولا نقدر نمشي بلي زيكيفالونس. مزيان، دونك اش كيعني هادشي؟ كيعني بان زد او كاري موان زد بلس دو. هذا هو اف دو زد غيكون تا هو ابارتيال ار. ما درت والو غير عوضت اف دو زد سي اي سولمون سي. شنو غندير هنايا؟ غادي نمشي نعوض زد بداكشي اللي كتساوي. غنعوض زد بداكشي اللي كتساوي. دونك عطاتنا اكس بلس اي ايكغيك لو تو او كاري موان اكس بلس اي ايكغيك. ضروري خصكم لي بارونتيز عافاكم بلس دو. مال هادشي كامل ابارتيال ار. ما درت والو غير عوضت زد. مزيان، دونك سي اي سولمون سي. هنا عندي هنا ايدونتيتي روماركابل. ها هي شحال كتساوي؟ هي هادي كتكتب على شكل ا بلس اي بي غير تما بلاصه اكس كاينه عندي هنا ا او بلاصه ايكغيك فيها بي. دونك شحال غتعطينا هادي؟ غتعطينا اكس او كاري موان ايكغيك او كاري بلس اي دو اكس ايكغيك. هنا غادي نحاول نديفلوبي بهاد موانزا. دونك غتعطينا بهاد الموان اللي هي موانزا تعطينا موان اكس موان اي ايكغيك بلس دو. هادشي كامل ابارتيال ار. مزيان، دابا عرفتوا شنو غندير هنايا؟ غنحاول نكتب هادشي على واحد الفورم الجبريك. دونك نجمع لابارتي ريال بوحدها ولا بارتي ايماجينير بوحدها. دونك عطاتنا اكس او كاري موان ايكغيك او كاري هادو كاملين ما فيهمش اي موان اكس بلس دو. هادو كاملين ما فيهمش اي وغنجمع هادوك اللي فيهم اي بوحدهم. دونك بلس هادوك اللي فيهم اي باش تفهموا اكس او كاري ها هي ايكغيك او كاري ها هي هاد مو اكس ها هي وهاد دو ها هي. دونك شنو بقى ليا؟ بقى ليا غير هذا مع هذا. دونك غادي نفاكتوريزي باي. دونك ملي غنفاكتوريزي باي خبيوه هنا شحال غتبقى؟ غتبقى لنا دو اكس ايكغيك. وملي غنخبي هنا اي شحال غتبقى؟ غتبقى موان ايكغيك. ها هي موان ايكغيك.
وما تنساوش هادشي كامل خص يكون ابارتيان لار. مزيان. دونك اشنو لقيت هنايا؟ هاد لو نومبر كامل هذا لقيت ليه لا فورم الجبريك، لقيت ليه لا فورم الجبريك. يلا تبعوا معايا، هذه هي هادشي اللي اونتر بارونتيز بالاحمر هي لا بارتي ريال، و لا بارتي ايماجينير هي 2 اكس y موان y. مزيان. يلا تبعوا معايا، هذا نومبر كومبلكس، هذا نومبر كومبلكس. ها هي لا بارتي، كتب الله يهديك، ها هي لا بارتي ريال، وها هي لا بارتي ايماجينير. مزيان. دوكا شنو قالوا لنا هنايا؟ قالوا لنا بان واحد الكومبلكس، دابا هذا راه كومبلكس، واحد الكومبلكس غادي يكون ريال فوقاش سي اي سولمون سي الا كانت سا بارتي ايماجينير نول. دونك فوقاش هذا غيكون ريال؟ الا كانت لا بارتي ايماجينير تاعو، هذه هي لا بارتي ايماجينير، الا كانت نول، الا كانت كتساوي زيرو. دونك هاد لو نومبر كومبلكس هذا كامل فوقاش غيكون ابارتيان لار سي اي سولمون سي sa partie imaginaire اللي هي 2xy moins y égale 0. مزيان. اش غندير هنايا؟ غادي نفاكتوريزي ب y. دوكا عطاتنا y فاكتور تاع 2x moins 1 égale 0. دونك سي seulement سي y égale 0 و 2x moins 1 égale 0. نكمل تلقى x و y. سي seulement سي y égale 0 ou x égale 1 demi. مزيان. ناخذ ورقة جديدة نخليها هادي قدامي هنا. دابا شنو هما لي نومبر كومبلكس اللي كيفيريفيو هادشي؟ ردوا البال عافاكم، راه ما عنديش هنا اي، هنايا راه ما عنديش اي، عندي او. مزيان. دونك اشنو هما لي نومبر كومبلكس زاد اللي كيفيريفيو هادشي؟ وهما هادو اللي عندهم لي نومبر كومبلكس اللي كيفيريفيو اف دو زد ابارتي لار، وهما لي نومبر كومبلكس اللي شنو هي ايغريك؟ اشنو كتمثل ايغريك هنايا؟ كتمثل لا بارتي ايماجينير، وهما لا بارتي ايماجينير تاعهم ايغال زيرو، اولا لي نومبر كومبلكس اللي سا بارتي ولا سون بارتي ريال ايغال ان دومي. دونك غنكتب هنايا دونك زاد شحال كتساوي هنا إيكغيك؟ غنمشي ندير هادي بوحدة وهادي بوحدة. شحال هنا كتساوي إيكغيك؟ كتساوي زيرو. يلا عوضو معايا هنا إيكغيك بزيرو، عوضو معايا إيكغيك، هاد إيكغيك غنعطيها زيرو. دونك شحال غتبقى؟ غتبقى إكس و زاد إيكالا شحال؟ غنمشي نعوض إكس بان دومي، و غنخلي ديك إيكغيك هي ان دومي بلوس إي إيكغيك افيك إكس إيكغيك أبارتيان لإر كارو. دونك اشنو هما اشنو قالوا لنا في لا كيسيون؟ قالوا لنا ديتيرميني تو لي كومبلكس زد اللي كيفيريفيو اف دو زد ابارتي الان. اشنو هما زد اللي كيفيريفيو هادشي؟ هما زد هما لي نومبر كومبلكس اللي ايكغيك تاعهم كتساوي زيرو، اللي هما هادو كيتكتبوا على شكل اكس من اخر كاع لي غيال، اولا كاينه حاله اخرى هي لي نومبر كومبلكس اللي لا بارتي غيال تاعهم اللي هي اكس كتساوي ان دومي. هنا مشيت الاكس عوضتها بان دومي وخليت ايكغيك ما عوضتهاش. دوكا شنو هما كاع لي غيال، وهادو اللي كيتكتبوا على هاد الشكل هادو ولا اللي كيتكتبوا على هاد الشكل هادو. نتمنى هادشي يكون مفهوم وواضح. نمشي معكم لا سيزيام كيستيون.
Donc عطاونا تما soit z un nombre complexe différent de moins i. Donc soit z appartient à c sauf moins i. مزيان. دوك اش غنحاول نمونطريو نحاولو نمونطريو بان هاد ليكيفالونس هادي 1 على زد بلس اي. فهمتوا دابا علاش عطاونا موان اي؟ باش ما يكونش عندي هنا في الدينوميناتور زيرو. عطاونا زد ما خصوش يكون كيساوي موان اي، حيت موان اي بلس اي غتعطينا زيرو. داكشي علاش حيدنا الكا تاع تكون زد ايكالا موان اي. قالوا لنا مونطريو هاد ليكيفالونس هادي ليماجينيغ دو زد ايكالا موان زد. مزيان. اش غندير هنايا؟ غادي نمشي باش نمونطري هاد ليكيفالونس. اش غندير؟ غادي نمشي ننطلق من هادي وغنبقى غادي بليزيكيفالونس سكسيسيف تنوصل لهادي. ولكن قبل لاحظوا معايا واحد الحاجه هنا. باش نقول هذا ابارتي لار شنو غادي ندير؟ خصني نلقى لا فورم الجبريك. دوك اش غندير داكشي اللي درت في لا كيسيون اللي قبل. غنمشي دونك اون زد ابارتي لسي موان ولا صوف اي. اش كيعني هادشي؟ الوغ دونك هاد زد غتكون كتكتب على شكل اكس بلس اي ايكغيك، ولكن ردوا البال راه حيدنا هنا اي تيلكو اكس ايكغيك. شوفوا معايا هاد موا اي، هاد موا اي راه كيساوي زيرو بلس اي في موان زان. دونك سا بارتي هاد لو نومبر هادو البارتي سا بارتي ريال هي زيرو، سا بارتي ايماجينيغ هي موان زان. دونك خص يكون هاد اكس ايكغيك خص يكون ديفيرون دو زيرو موان زان، حيت باش يكون هاد زاد هذا كيخالف موا اي، باش يكون زاد كيخالف موا اي دونك اكس خصها تكون كتخالف زيرو و ايكغيك خصها تكون كتخالف موان زان. هاهم مزيان. دونك اون غنمشي دابا ننطلق من هادشي 1 على زد بلس اي. هادشي كامل ابارتيال لار. غنمشي نحاول نمشي بليزيكيفالونس سكسيسيف. دوك اش غندير هنايا؟ غتعطينا 1 على غادي نرومبلاسي زد بداكشي اللي كتساوي هي اكس بلس اي ايكغيك بلس اي. هادشي مالو ابارتيان لار سي اي سولمون سي. دونك هنا غنحاول نحاول نلقى لا فورم الجبريك تاع هادشي اللي كاين هنايا. لا فورم الجبريك تاع هذا هي شنو؟ هي اكس بلس اي. غادي نحاول نفاكتوريزي باضافه غتعطيني ايكغيك بلس 1. مزيان. دونك هنايا باش نقول هذا ابارتي لار خصني نلقى لا فورم الجبريك تاع هادشي كامل. دونك خصني نطير ديك اي من الدينوميناتور. دونك تبعوا معايا شنو غنمشي للفوق ولتحت. غادي نضرب في اكس موان اي لو تو فاكتور تاع ايكغيك بلس 1. دونك هنا ضربت هنا في النوميناتور، خصني نضرب حتى في الدينوميناتور باش تبقى عندي ليكيفالونس صحيحه. دابا هذا ها هو هنايا ضربت في واحد العدد خصني نقسم عليه. مزيان. دوك عطاتني اكس موان اي فاكتور تاع ايكغيك بلس 1. مزيان. راه تبعوا معايا دابا هذا شحال غيكون كيساوي؟ ما تنساوش راه هذا غيال، هاد اكس و ايكغيك بلس 1 راه سون دي غيال. غير هنا عندي بلس وهنا عندي موان. دونك شحال كتساوي؟ غادي نمشي نطبق هادي الثالثه هادي. دابا عندي تما هي اكس وعندي بي هي ايكغيك بلس 1. دونك شحال كتساوي او كاري اللي هي اكس او كاري عندي في هذه الحاله بلس منين جبت هاد البلس؟ ها هي بلس، ها هي بلس بي او كاري. شنو هي بي عندي في هذه الحاله؟
هي إيكغيك بلس أن لو تو أو كاري. وما تنساوش هادشي كامل أبارتيان ل إر. مزيان، نتمنى ما نكونش تلفتكم. دوكا نكمل على هاد لي زيكيفالونس هادو. دونك عطاتينا إكس على إكس أو كاري بلس إيكغيك بلس أن لو تو أو كاري موا شنو إيكغيك على إيكغيك بلس أن على إكس أو كاري بلس إيكغيك بلس أن أو كاري. وخصني ديك إي، ها هي إي. ما تنساوش هادشي كامل راه أبارتيان ل إر. مزيان، نحاول نكتب على هادي. مزيان، دابا السؤال هذا كومبلكس، ها هي لابارتي ريال وها هي لابارتي ايماجينيغ، هي موا هادشي، هي موا إيكغيك بلس أن لهادشي. دابا هادشي أبارتيان ل إر. غادي نمشي نرجع معاكم عاوتاني لهنا. فوقاش كنقولو بأن شي كومبلكس راه أبارتيان ل إر؟ سي سولمون سي إلا كانت لابارتي ايماجينيغ تاعو إيكالا زيرو. شنو هي لابارتي ايماجينيغ تاع هذا؟ لابارتي ايماجينيغ تاع هذا هي موا إيكغيك بلس أن كلشي على إكس أو كاري بلس إيكغيك بلس أن لو تو أو كاري إلا كان هادشي إيكالا زيرو. دونك هاد الموا نقدر نحيدها، نقدر انا عندي ا على هذا كامل هو ا وهذا كامل هو بي. ا على بي ايكالا زيرو. فوقاش كيساوي زيرو؟ الا كان النوميناتور ايكالا زيرو. ما نعرفش كيعني بان إيكغيك بلس ان ايكالا زيرو. بمعنى اخر إيكغيك ايكالا موان زان. مزيان، إيكغيك ايكالا موان زان. ولكن شوفوا معايا انا هاد إيكغيك اشنو كيمثل بالنسبه لزد؟ هاد إيكغيك هذا، هاد إيكغيك اشنو كيمثل بالنسبه لزد؟ هاد إيكغيك هذا راه هي لابارتي ايماجينيغ تاع زد، و إكس هي لابارتي ريال تاع زد. دونك لقيت إيكغيك إيكالا موان زد. بمعنى آخر هنايا لابارتي ايماجينيغ تاع زد إيكالا موان زد، حيت إيكغيك راه ما هي إلا لابارتي ايماجينيغ تاع زد و إكس هي لابارتي ريال. لقيت أنا إيكغيك إيكالا موان زد، بمعنى آخر لابارتي ايماجينيغ دو زد إيكالا موان زد. هادشي اللي قالولنا في لا كيسيون دوندري. ايماجينيغ دو زد إيكالا موان زد. نتمنى هادشي هذا يكون مفهوم. حاولوا عافاكم تخدموا هاد ليكزيرتيس 1 و ليكزيرتيس 2. انا هنا ما غاديش نحاول نخدم معكم هاد لي زيكزيرتيس بجوج، علاش؟ لانني معطل شويه في الكور. غنحاول ندوز معكم نيشان لا تخوازيام بارتي اللي هي لا ريبريزونطاسيون جيومتريك دو نومبر كومبلكس. الله يعاونكم وتهلاو في راسكم.